في هاد لا فيديو غادي نحاولو أن نعرفو دي فونكسيوناليتي جداد ديال بروغرام لاتيك. كنا شفنا في لا فيديو بريسيدونت، لا فيديو الاولى، كيفاش ممكن اننا نكريو دوكيومون، كيفاش كنتيليشارجيو بي لاتيك، كيفاش كنكريو دوكيومون وكنستعملو هاد الفونكسيون اسيستون في المنيو، وكيفاش نكريو شابيتر، بارتي، سيكسيون، اكسيتيرا. دابا غادي نشوفو كيفاش نزيدو لو تيتر. باش نزيدو ان تيتر، اول حاجه خاصنا نكتبوه هنا، كنديرو تايتل، غير كنبداو تايتل كاع لينا هي اخر حاجه، كنكتبو لو تيتر ديال لو دوكيومون، دوكيومون، تيتر دو دوكيومون. ابري فاش كنكومبيليو هادي البارتي الاولى ما كاينش لا باج دو غارد وما كاينش دوكيومون. علاش؟ حيت قلنا بلي لاتيك كيبين لينا غير داكشي اللي كاين ما بين بيغان دوكيمنت و ان دوكيمنت. لو تيتر ما كاينش هنا، كاين برا. هاد البارتي قلنا كتسمى بريومبول. باش نبينو لو تيتر خاصنا نديرو هنا الكود ديالو هو ميك تايتل. ميك تايتل كيعطينا لو تيتر. دابا الا درنا كومبيلي عطينا تيتر ديال لو دوكيومون، لوتور و لا دات، كيعطيهم لينا كاملين ونقدروا نبدلوهم، نحيدو لا دات ولا نحيدو لوتور ولا نعاودو نقادو هادشي كتر. ولكن حتى اون اوتر فيديو نديرو فيديو على الباج دو غارد، كيفاش كنقادوها، كيفاش كنقادو لاغيغ بلون اكسيتيرا. هادي الباج دو غارد. من بعد الاغلبيه كنبغيو نديرو طابلو دو ماتيير. طابلو دو ماتيير يقدر يكون هنا في لي زوبسيون. هنا راه كنلقاو بزاف د الحوايج اخرين، بيغان دوكيومنت، اوتور، ها هو تيتر، ها هو ميك تايتل، ها هو تابل اوف كونتنت، هو طابلو دو دوكيومون. الا كليكينا عليه كيكتب لينا هو الكوموند، هادي هي الكوموند ديال طابل دو ماتيير. الا دابا درنا كومبيلي غيعطينا الطابلو دو ماتيير ديالنا. الا ما عطاش في البارتي في لا بروميير كومبيلاسيون غير كنعاودو نديرو كومبيلاسيون. علاش؟ حيت لو بروبليم اللي كيوقع هو انه لاتيك بحال لونغاج دو بروغراماسيون كيمشي ليني باغ ليني، كيبدا يقرا ليني باغ ليني، وفاش كيوصل لهاد لو تيتر كيكتب لو تيتر حتى عندو قبل لو تيتر، كاين قبل عارف لو تيتر كيكتبو، كيجي لطابل دو ماتيير. لا طابل دو ماتيير خاصو يكتبها وهو باقي ما عارفش لي بارتي و لي شابيتر. داكشي علاش كيحطها خاويه، كيكتب طابل دو ماتيير وكيخليها خاويه باش تبان في لا فيديو. خاصنا نكتبوها بيدينا بحال هكا. كومونتي باش ما نخدموش واحد لا ليني. كومونتي هي بورسونتاج. الا درنا بورسونتاج كتعطينا واحد الكود كومونتي. هاي دابا ما كاينش طابل دو ماتيير. دابا الا حيدنا هاد الكوموند هذا درنا طابل دو ماتيير ها هو، و الا زدنا مثلا شي شابيتر اخر ديك الساعه كيعطينا هو شابيتر 2 كاين، ولكن في طابل دو ماتيير ما كاينش. هادي بارتي، هذا شابيتر 1 فيه سيكسيون 1 و سيكسيون 2، وهذا شابيتر 2 وهاد البارتي 2، وداكشي اللي كاين نيتين في لو دوكيومون هنا. المهم انه الا ما عطاش لينا طابل دو ماتيير كنزيدو غير كنكليكو على كومبيلي، وديك الساعه هو كيعاود يقرا لو دوكيومون انوفو، وديك الساعه يعطينا طابل دو ماتيير. نقدروا نكادغيوه ولا نديرو ليه شي زواقل طابل دو ماتيير، ولكن داكشي ماشي مهم دابا، حتى من بعد نبدا نرجعو لهادشي. الحاجه الاخرى اللي كنحتاجو هما لي ليست. باش نكريو اون ليست كاينين شي 3 ولا 4 ميثود كاملين كاينين هنا. ها هما لي ليست كاينين، هاد اي تايمز، كاين enumerate، كاين description، كاينه list. نديرو هاد ليست هادي كيعطينا واحد لا ليست، كيعطينا هنا ليكسبليكاسيون ديالها، label السميه ديال لا ليست،
لا ليست هنا سبيسين يعني سميتو لا ديستانس بين لي ليست. نقدرو نديرو ليبل، نديرو ليست، وهنا نديرو هو كيعرف لي زونيتي، يعني نقدرو نكتبو سنتيمتر ولا المليمتر راه عارفهم. وهنا لي ليست ديالنا كيبداو ديما اي تايمز ايتم. هاد ايتم 1 نقدرو نديرو اليمون 1 ومن بعد نديرو ايتم عاوتاني نديرو اليمون 2 وهكا. ولا درنا دابا كومبيلي غيعطينا لا ليست هنا مقلوبين. هادي هي ليست وهادي هي 1 سنتيمتر. وكيعطينا باش كتبدا لا ليست كتبدا بهاد لو كود اللي كيكون هنا، والسميه ديالها هي ليست. يعني هذا باش كتبدا لو سيمبول اللي غنديرو هنايا. باش نختارو سيمبول نقدروا نمشيو لهادو ونختارو شي سيمبول، مثلا هادي. وبما انها سيمبول ماتيماتيك خاصنا نديرو اونتر دولار، وهكا غنكريو اون ليست اللي كتبدا بهاد دي بوين هادو. نقدروا نبدلو السيمبول، نختارو اي سيمبول بغينا، نقدروا نختارو شي ايطوال من الكلافيي مقراهاش، غنمشيو لهاد الايطوال هادي، هاد استريك، وهو كيبدا لينا بهاد الايطوال. هادي اللي هنا نقدروا نبداو حتى بهادي اللي هنا اللي هي ستار، وغيديرهم بجوج. هذا النوع الاول ديال لي ليست، وكما كتشوفوا ماشي نيميروتي، يعني غير ليست عاديه. كاين دي ليست نيميروتي كيكونوا هنايا انيميريت هما ليست نيميروتي. ونقدروا هنا نديرو شي حاجه هنا اون ليست نفس اي تايم ديما. ودابا الا درنا هكا غيعطينا 1 2 3. كاين بزاف لي زوبسيون نقدروا نهضروا عليهم من بعد فاش نهضروا على ليزيكزارسيس. هكا كنكريو ليست يا اما ليست بحال هكا عاديه بهاد ليست بيكان ليست، وهادو خلاص لي زي تايم ديالهم، ولا كنكريو بانيميريت. هاد اي تايمز راه نفس الحاجه، نقدروا نجربوها حتى هي تشوفوا الفرق بيناتها وبين الاخرى. دابا لا ديفير هادي كتبدا بدي تيغي، هاد اي تايم ليز كتبدا بدي تيغي، والاخرى كان بيرسوناليزيوها. هاد بيكان ليست كان بيرسوناليزيوها، كنديرو هنا داكشي اللي بغينا. اغلبيه انا كندير بولات، وهنا كنعطيو السميه ديال ليست مثلا دو رومارك. ما كتبناش لي زاليمون، كوبيو غير هادو. وهما 3 الانواع ديال لي ليست. هاد لي ليست نيميروتي باغ اكزومبل ديال لي كيسيون ديال ان تي دي ولا ديال ان سيري ديكزارسيس، وهادي ليست افيك دي بوينتي، وهادي ليست اللي عندها ان نون وكنختارو حنا سامبول على حسب اش بغينا. هادو الانواع ديال لي ليست، لي 3 تيب ديال لي ليست. كاين واحد الكوموند كتستعمل بزاف خصوصا في هاد لي زيساي هادو، كتلقاو لي كوبيوها. كاينه هادي، هاد لا كوموند هادي، هاد الباكاج هذا واش كيصلح نتيستيوه لي بسام. نعاودو كومبيلي. الا نزلنا دابا غنلقاو شابيتر كامل عامر، كنلقاو دي باراغراف ديال الكتابه
وإلا حاولنا نقراو هادشي غنلقاوه ماشي فرونسي ماشي عربية، الأغلبية لاتينية هادي. وهذا هو هادي كوموند كيستعملوها بزاف في لي توتوريال مثلا، ولا ديال ولا فاش كتكون خاصنا شي حاجة بحال هكا في شي بارتي في لاتيك وكنقلبو عليها في جوجل، كطلع لينا واحد لا ليست ديال لي كوموند بحال هادي، كتكون هاد لا كوموند هادي اللي كتعطينا تكست الياتوار غير كنعمرو بيه لي شابيتر. الا خدينا هادي وعدنا كوبيناها وحطينا عاوتاني هنا، غيبدا يعمر لينا لا سيكسيون بدي باراغراف اللي هذا غيكون فوق دي باراغراف ديال الكتابة، غير دي زيكزامبل وصافي. هذا هو النفع ديال هادي، والاغلبيه ما كنستعملوهاش حنا، حيت حنا اللي كنبغيو نديرو تكست غير باش نجربو دوكيومون. ابخي هاد لو كوموند ديال تكست الياتوار كنكومونطيوها، كنحتاجو دي باكاج ديال لي زيكزارسيس. الا بغينا نكريو واحد لونفيرونمون، هذا غير اكزامبل ديال لي زونفيرونمون ديال لي زيكزارسيس، كنكوبيو هاد الكود هذا غتلقاو في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو. كنكوبيو هذا كامل، هادو لي باكاج اللي كنستعملو، وهادو دي باكاج كرييناهم حنايا. كريينا بحال بلاتفورم كنقادو فيها لي زيكزارسيس. الا بغينا نقادو اكزارسيس كنمشيو للبلاصه اللي بغيناها، كنديرو بيكان اكزو و اند اكزو. هاد اكزو منين جات؟ جايه من هنا، كون كانت شي حاجه هنايا الا كان نجربو بعدا هنايا. بيكان اكزو جايه من هاد اكزو هادي، ومن بعد نقدروا نكتبو اي حاجه، وهادي لي نونسي مثلا ديال ليكزارسيس، ومن بعد نديرو واحد لا ليست نيميروتي. شفنا بلي ليست نيميروتي هي بيكان انيميريت. من بعد نديرو لي كيستيون ديالنا هادي. دابا الا مشينا كنلقاو اكزارسيس 1، كنلقاو لي نونسي وكنلقاو لي نيميروطاسيون ديال لي كيستيون. هاد اكزارسيس هادي اللي تكتبات هنا منين جات؟ ها هي هنا. الا بدلنا هادي نكتبو بروبليم، غتعطينا بروبليم 1. ها هو بروبليم. نقدروا نكتبو جوج، نديرو جوج، نديرو وحده مثلا ديال لي زيكزارسيس وواحد ديال البروبليم، حيت لافونتاج ديال هاد لونفيرونمون هذا هو انه نقدروا نكريو لي زيكزارسيس متابعين. كرييت 4 اكزارسيس دوم نفس لو كونتوني، وكنجيو كنلقاوهم نيميروتي 1 2 3 4. وإلا شديت هذا وكوبيتو عاوتاني بلاصه هذا غيجي هو 2. وهاد لي هاد لا باغ هادي هي لا كوموند ديالها، هي ماي ليفت باغ هي هادي اللي كاينه هنا، و ليفت كاينه في الليفت ديال الدوكيومون ديال لي زيكزارسيس، و ليبيسور ديالها هي هنا. نقدروا ندوبليو هادي مثلا نردوها 4، وغيلقاو بلي ليبيسور ديال لا باغ تدوبلات ولات 4. كاينين بزاف لي زونيتي في لاتيك، الاغلبيه اللي كنستعملو كاينه بوين وكاينه سنتيمتر. نقدروا نديروها بالسنتيمتر ولا بالمليمتر على حسب واش بغينا نديرو. وهذه vertical rule يعني انه راه كاين لا لينيا راه vertical، لا باغ راه vertical. المهم هادو كنكوبيوهم وكنحطوهم كنحطوهم في الدوكيومون ديالنا، وابخي كنبقاو خدامين عادي. هاد التكست هذا ما صالحش غير لي زيكزارسيس، ولكن اي حاجه فيها تراساج غنستعملوه. دابا نشوف كيفاش ممكن تراسيو واحد لا فيغور في تكست. كاينه واحد الحاجه اخرى، فاش نبغيو نديرو فيغور وسط لاتيك الدوكيومون ديالنا،
كاين دو ميثود، يا اما تكون هنا تكون هنا لا فيغور سو فورم ديماج، وديك الساعة باش نزيدوها كنمشيو غير لهنايا وهي include graphics. الا درنا include graphics كيعطينا نختارو فيشي، كنختارو عادي كنقلبو عليه، وديك الساعة نقدرو نحطو ديريكت. وممكن نزيدو دي بارامتر هنا، لو تيتر ديالو فين يكون، واش اون دسو ولا او دسو، وهنايا لومبلاسمون واش كونسونطري ولا دي بارامتر اخرين. ولا ميثود الثانيه اللي هي بلو براتيك، حيت الاغلبيه ايماج الا خديناها ما كتكونش على حسب الرغبه ديالنا، بعض المرات كتكون مختلفه على داكشي اللي بغينا. كنبغي نرسمو لي فيغور ديالنا، وباش نرسمو خاصنا لونفيرونمون ديال هاد التكست هذا. التكست هو ديال التراساج، ممكن نتراسيو فيه تقريبا اي حاجه. غنبداو في هاد لا فيديو نتعلمو كيفاش نتراسيو، ومن بعد في لي فيديو الجايين غنديفلوبيو فيه اكتر. باش نبداو بتكست كنديرو بيكان تكست بيكتشر، عاد كنجيو عاوتاني عند تكست بيكتشر ما بين بيكان و اند، نقدر كنلقاوهم حتى هنايا. ها هما لي بارامتر ديالو، ها هو بيكان تكست بيكتشر هنايا، وهي اند. كاين دي زوبسيون ديالو، كاينين بزاف د الحوايج دابا نجيو ليهم، وهادو كاملين دي بارامتر ديالو. نقدروا نكريو سيركل، ولكن قبل ما نكريو سيركل خاصنا نشوفو بدا كيفاش كنكريو. شنا هي الرسم، هي درو بلونغلي. و اش بغينا نرسمو، بغينا نرسمو مثلا اون لين، نرسمو اون لين من واحد البوان 00 كنعطيو لي كوردوني ديالو، وبغينا ليني كنديرو دو تيغي ولا دو موان، كنديرو لا فان ديالو. انا بغينا 12 صفر، و على فان كنديرو بوان فيرغول. الا درنا هكا غتعطينا واحد لو تري لي هوريزونتال. الا بغينا فيرتيكال، حيت هذا اكس وهذا ايغريك، هذا اكس وهذا ايغريك. الا بغينا فيرتيكال كنجيو لهنا كنديرو هنا 12 وكنرسمو فيرتيكال. الا بغينا لو بلو غرا نقدرو نديرو غرا بلونغلي هي ثيك، وغيعطيه لينا بلو غرا. الا بغينا نزيدو ليبيسور ديالو كنديرو فيري ثيك، كيعطيه لينا كتر. و ابخي نقدرو نديرو حوايج اخرين بيان سور. نقدرو نتخصصو مثلا دي سيركل، باش نتخصصو سيركل فين السونتر ديالها هو 00 ونكتبو سيركل. نديرو الغيون، السيركل معروفه بالسونتر، والغيون هو السونتر ديالها هو الغيون، وغيعطينا سيركل السونتر ديالها هو 00 و لا غايون ديالها هو 2. هاد 00 فين كاين هو على حسب، بما انه هاد لونفيرونمون ديال الرسم ما محددش بالضبط فين خاصو يكون، كيجي حتى الجنب ديال لاباج الاول ديال لاباج كيخلي 2 سنتيمتر هنا. نورمالمون هنا غتبدا الكتبه كيخلي 2 سنتيمتر هنا و 2 سنتيمتر من الفوق، وكيحط لو بوين او. يعني واخا نديرو هنا 4 مثلا، غادي يخليها في نفس البلاصه، حيت 4 مقارنه باش فين هو 00. هاد البوين اللي كنديرو كيشوف غير الغيون، كينقصو من الغيون، يعني ليكستريميتي اوت ديال البوين هو اللي كيديرو ليكستريميتي ديال الفورم ديالنا. كتبان كتر الا درنا ريكتونغل بدرو عاوتاني، نخليوه في هذاك ما محتاجينهاش. باش نتخصصو ريكتونغل نبداو مثلا من جوج 0 جوج ناقص جوج، نبداو من هاد البوين اللي هنا. هاد البوين هو جوج، حيت هذا 4 السونتر 4 يعني هذا جوج، والفوق جوج يعني زائد جوج.
نديرو ريكتانجل نديرو بوان فيرغول. ديما في تكس خاص ضروري ستريسها لي بوان فيرغول. وكنديرو ليكستريميتي الاخرى، نديرو مثلا 4 وهكا رسم لينا هاد البوان هذا هو 2 وهاد البوان هذا هو 4. يعني كنعطيو لي زيكستريميتي لي زيكستريميتي ديال الكوب. ماشي ضروري هاد لي زيكستريميتي هادو نقدرو نعطيو هادي وهادي. المهم انه كيبدا من هادي من واحد الكوت. نقدرو نديرو مثلا -4 وغيعطينا واحد لا فورم بحال هكا، يعني ان هاد 2 هي هاد البوان. ورجع لهنا نقدرو نديرو 2 -4 ويعطينا هكا، يعني انه بدا من هاد البوان هذا. المهم ديما هذا البوان دو ديبار وهذا البوان دو لا فان ديال ريكتانجل. نقدروا نرسمو تا إليبس عندها كود بحال سيركل، ولكن إليبس عندها 2 غايون. الاول 0.5 مثلا سنتيمتر، وباش نسيباريو بيناتهم كنكتبو 1 سنتيمتر. وهكا رسمنا إليبس. نقدروا نكبروها اكتر الا درنا هنا 4 ونديرو هنا 2 وهكا رسمنا إليبس. دابا غير شفنا لي بارتي لي فورم لي سامبل. مرة اخرى نشوفو لي فورم لي بلو كومبليكي و لي اوبسيون دوطخ اوبسيون ديال هادشي.